بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم، وأن يغفر لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين. ثم نقف وقفة لن تطول عليكم إن شاء الله مع هذه الكلمة التي نسقت لها جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها مشكورة، بالتعاون مع فرع الوزارة مشكورين. فنسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لقول الحق ولفعل الحق، إنه على كل شيء قدير. مراقبة الله يا أيها الإخوة مرتبة من مراتب الدين، بل إنها أعلى وأخص مراتب الدين. فإن الدين كما تعلمون إسلام وإيمان وإحسان، فالإحسان مدلوله ومفهومه هو مراقبة الله جل وعلا، وهو أن يعبد العبد ربه كأنه يراه، فإن لم يكن يراه فيوقن يقينا، إن لم يكن العبد يرى الله فيوقن يقينا أن الله مطلع عليه ويراقبه ويراه، ولا يخفى عليه شيء من أحواله. ومراقبة الله يا أيها الإخوة هي ابتلاء واختبار، وهي من المغيبات التي يمتحن العبد ويختبر بها، بل إنها من كمال الابتلاء، كما أخبر الله في الأعمال أن الحكمة من الأعمال ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الحكمة من خلق هذه الحياة، بل من خلق الموت والحياة للابتلاء بالأعمال، فينظر الله جل وعلا ماذا يعمل العبد وما هي مواقف العبد مع مراقبة الله جل وعلا ومع دواعيها. ولذلك إذا وفق العبد إلى رقابة الله فإنه يحسن العمل وينتظر الجزاء من الله جل وعلا. ومراقبة الله كما قال بعضهم أو كما عرفها أو كما جعل لها بعضهم ضابط، قال: ألا يراك الله حيث نهاك ولا يفقدك حيث أمرك. فإذا نهاك الله عن أمر أو عن مكان أو عن فعل، فإن من مراقبته ألا يراك الله في ذاك المكان، أو ألا يراك تفعل ذاك الفعل. ولا يفقدك الله جل وعلا حيث أمرك، فإن الله أمر بأوامر ابتلاء واختبار، ولينظر من يطيع أمره ومن يأتي بالواجبات، فيجب على العبد أن يلاحظ هذه الملاحظة. أما ما يعين على مراقبة الله فهي أمور، ومنها التفكر في أسماء الله الحسنى، فإن من عرف الله حق المعرفة راقبه حق المراقبة. ولذلك يقول الله: إنما يخشى الله من عباده العلماء. الذين عرفوا الله حق المعرفة اكتملت خشيتهم من الله. وكلما كان العبد لله أو بالله أعرف كلما كان منه أخوف. ولذلك قال الله: ولمن خاف مقام ربه جنتان. وقال الله: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. يا أيها الأحبة، متى ما استشعرنا أسماء الله الحسنى وعرفناها حق المعرفة وعملنا بمقتضاها، الرقيب الحسيب وهو معكم أينما كنتم، ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم، ولا 5 إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم. هذه المعاني متى ما حضرت عند العبد فإنه يراقب الله حق المراقبة. ولذلك يقول ذاك العارف وهو يستشعر قدرة الله ومراقبة الله وإحاطة الله: يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نياط عروقها في نحرها، والمخ في تلك العظام النحل. لاحظ
استشعار رقابة الله، وإنه لا يخفى عليه جل جلاله وتقدست أسماءه، لا يخفى عليه شيء من أحوال العباد. ولذلك من اكتملت عنده رقابة الله وحقق الإحسان، وهو من أعلى مراتب الدين، اكتملت له معية الله، معية الحفظ والعناية والرعاية والنصرة. فإن المعية كما تعلمون يا أيها الفضلاء معيتان أو نوعان: معية عامة وهي ما ورد في قول الله تعالى: وهو معكم أينما كنتم، معكم بعلمه لا يخفى عليه شيء من أحوالكم، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. ثم بدأ يفصل في أحوال العبد وفي حتى أحوال الأشجار، ما يسقط من ورقة إلا يعلمها جل جلاله وتقدست اسمه. ثم تأتي هذه المعية الأولى، ثم تأتي المعية، وقال الله جل وعلا: وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. هذه معية العامة، معية العلم، أنه يعلم ويسمع ويرى، إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. ثم تأتي المعية الخاصة، معية المحسنين، معية من حقق درجة الإحسان، في قول الله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. هذه المعية معية خاصة، معية العناية والرعاية والنصرة والتأييد التي تكون لعباد الله المحسنين الصادقين. أسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. إذن هذا سبب من أسباب أن العبد يراقب الله، وهو استشعار أسماءه الحسنى، وكل ما شئت من المحيط، البصير، الخبير، العالم، العليم، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. شوف حتى هذا الصدور، لو تجلس قدام الواحد وتقول إيش يدور داخل صدر هذا الآن ما تدري، لكن الله يعلم خائنة الأعين، النظرات، وماذا تجر هذه النظرات، أو ما هو التفكير الذي يوافق هذه النظرات، الله يعلمه، وما تخفي الصدور وما في صدور الصامتين جل جلاله وتقدست اسمه. هذا من دواعي مراقبة الله استشعار أسماءه الحسنى. من دواعي مراقبة الله استشعار الابتلاء والاختبار. ولذلك لاحظوا في قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. ليش يا ربي؟ أكملوا. ليعلم الله من يخافه بالغيب. ليعلم الله من قال الصحابي، طبعا بعد ما أحرم الصحابة وكانوا في أشد حالات الجوع، المحرم لا يجوز له أن يصطاد كما تعلمون. قال الصحابي: والله إن الصيد لا يعرض أمامنا، حتى لو مد الواحد يده لأمسكه. طيب ليش؟ ليعلم الله من يخافه بالغيب. شوف الابتلاء العجيب. يا أيها الذين آمنوا، ترى بعضهم قال كلام عجيب أو نزل تنزيل عجيب: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم، ابتلاء، استشعر أن هذا ابتلاء. ليبلونكم الله، يختبركم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. لكن محرم ما يجوز، حرام. إذن هل ستقع أم لا؟ أم ستراقب الله؟ وقل مثل ذلك فيما نهى الله عنه. حتى قال بعضهم: أرأيتم هذه الأجهزة إنها مثل الصيد، إن في داخل هذه الأجهزة من الابتلاء ومما حرم الله ما يجعل الإنسان يطبق هذه الآية: ليعلم الله من يخافه بالغيب. نعم، المعصية أمام عينيك، وبالإمكان أن يغلب الإنسان شهوته ونزوته ولا يراقب ربه ويتصفح فيها، وينطبق عليه قول القائل: وأنا الذي جلب المنية طرفه فمن المطالب وأنا القتيل القاتل. يطلق نظره حتى يقع فيما حرم الله، وحتى يحرق نفسه بنيران الشهوات والشبهات والمناظر التي لا يرضاها الله، والتي أمر الله بغض النظر عنها. حتى جاء في الحديث أن من غض
نظره أو بصره رقابة لله أبدله الله حلاوة إيمان أو عوضه الله حلاوة إيمان يجدها في قلبه. إذا غض المسلم، يعني تخيل شاب عنده العنفوان والشهوة وإذا به يغض نظره كليل لا يمكن أن يمعن ولا أن يملأ نظره بما حرم الله، يجد بعدها حلاوة إيمان، حلاوة الانتصار على النفس، حلاوة رقابة الله جل وعلا، حلاوة استشعار أن الله مطلع عليه وأنه سيحاسبه وسيجازيه وسيسأله عما عمل وعما نظر إليه. على كل حال هذه من أسباب يا أيها الإخوة مراقبة العبد لربه أن يستشعر الابتلاء والاختبار. من أسبابها أن يستشعر قدرة الله جل وعلا، فالله لا يخفى عليه شيء، الله قادر على العباد، الله قادر أن يسلب هذه النعمة، نعمة القوة، نعمة البصر، نعمة السمع، نعمة الجبروت. قال بعضهم ما خفت أحدا، لاحظ الآن المسألة خوف توحي بالجبن، ما خفت أحدا خوفي من شخص أو من رجل ظلمته ليس له نصير إلا الله، وهو يقول حسبي الله ونعم الوكيل. المسألة ليست خوفا من الرجل فهو ظلمه أصلا قدر عليه، لكن وهو يقول حسبي الله لا يجد له نصير إلا الله. ولذلك جاء في الحديث أن الله جل جلاله يقول في الحديث القدسي اشتد غضبي على من ظلم من لا يجد له نصيرا غيري. اشتد غضبي على من ظلم من لم يجد له نصيرا غيري، لأنها استخفاف بالله وبقدرة الله جل وعلا. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم ونعوذ بالله أن نظلم أو نظلم. على كل حال يا أيها الأحبة هذه بعض العوامل التي تعين على رقابة الله. أما ثمار رقابة الله فهو حلاوة يجدها العبد، وهو نعيم لا ينفد وقرة عين لا تنقطع. ولذلك قال الله ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولما ذكر الله الجنة وما أعدها الله للمتقين قال الذين يخشون ربهم بالغيب، بين الله أن الله أعدها للذين لكل أواب منيب من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. هذا ما أعده الله. ثم السلامة من عقاب الله جل وعلا، وذلك أنه خاف الله وراقب الله. وقد جاء في الحديث أنه لا يجتمع على العبد أمنين ولا يجتمع له خوفين، فمن خاف الله في الدنيا أمنها الله يوم القيامة. أسأل الله يا أيها الأحبة أن يجعلني وإياكم من أوليائه الذين يخافونه ويراقبونه، وأن يتجاوز عن سيئاتنا، وأن يغفر ذنوبنا، وأن يعاملنا وإياكم بعفوه وكرمه ورحمته ولطفه، فهو اللطيف الخبير. والله أعلى وأعلم وأجل وأكرم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.